الناس المتميزه في صناعه الاساس وصناعه الشغل. واسعار بص يا فندم انت مش هتصدق بس السعر يا فندم. الحقيقه المعرض ده فخر لكل مصري، هو اسمه انتج المصري اشتري المصري. احنا عملنا جوله في المعرض فيها كل حاجه، يعني لو اي بنت من بناتنا عاوزه تجهز بيتها بعفش، بأدوات مطبخ، الومنيوم، ستينلس ستيل، بملابس، ببدل، بحاجه رائعه الحقيقه. المفروض فعلا ان بلدنا بكره تبقى احلى. فانا بدعو كل مواطن في اسكندريه انه يجي هذا المعرض ويشوف الاسعار ممتازه جدا جدا، المنتج جودته تنافس اي منتج اجنبي. واتمنى ان هذا المعرض ينتقل في كل المحافظات عشان المصريين يحسوا ان هم فعلا يقدروا يبنوا صناعه وطنيه تنافس الصناعه التركيه والصينيه، وان شاء الله قريبا ننافس كل الصناعات الاوروبيه. الرساله اللي احنا عايزين نوصلها ان مصر ممكن تنتج منتجات عاليه الجوده عاليه الكفاءه، وان المصريين لازم زي غيرهم يحرصوا على انهم يشتروا المنتجات المصريه. يوم بعد يوم منتجاتنا هتتحسن اكتر، واحنا واثقين ان احنا بنخلق الانتماء وبنزرع حب البلد من خلال المعارض بالشكل ده. احنا محتاجين دايما اسم المصري يبقى عالي في كل حاجه. معانا جمعيات زي جمعيه رجال الاعمال وصندوق التنميه الاجتماعي وبعض الرعاة وبعض الشركات الاستثمار العقاري. المعرض ده هو النسخة الثانية منه، الحمد لله احنا عملنا المعرض الأولاني السنة اللي فاتت ودي النسخة الثانية، وإن شاء الله يكون معرض سنوي في محاولة لتخفيف الضغوط يعني على صغار المستثمرين ومساعدتهم على ترويج بضائعهم وتشجيع المنتج المصري، وده دورنا في لجنة الصناعات الصغيرة والمتوسطة في حزب الحرية والعدالة. الصندوق الاجتماعي دايما بيشجع المعارض كنوع من انواع التسويق، بنشجع الانتاج المصري وبنفيد المنتجين في تسويق مشروعاتهم، وفي نفس الوقت مميز بالنسبه للمواطنين اللي بيلاقوا كل الخدمات في مكان واحد بسعر مميز، فبنساعد المصري يشتري المنتج المصري المتميز بسعر متميز. احنا النهارده بنفتتح معرض حزب الحريه والعداله انتج المصري واشتري المصري للسنه الثانيه على التوالي. المره اللي فاتت كنا في شلالات واقمنا المعرض هناك السنه اللي فاتت. السنه دي انطلقنا انطلاقه اكبر وطلعنا للمكان بتاع ارض المعرض الموجود في راس السوق. والله اول المعرض هنا احنا اول مره نشترك فيه، وبصراحه سايب لنا مساحه ان احنا نعرض عرض كويس لمنتجاتنا الحمد لله، والاسعار معقوله الحمد لله رب العالمين.